محدش لقى اي بي ادرس بيتكرر يا رجاله؟ لسه اتش. عايز تغدر بيا يا اتش؟ احنا لسه عندنا الفرصه، احنا لسه فيها. هشام خطاب ومحمود عشري اللي لو حلموا اي حلم محدش يقدر يوقفه. خليك معايا يا صاحبي. انا طول عمري معاك يا صاحبي، بس محمود عشري مات وانت مش محمود عشري. لقيته الاي بي ادرس اللي بيتكرر. فين؟ هنا في القاهره. طب ابعت اللوكيشن وهنحصلك على هناك على طول. سلام. يعني احنا هنلاقيه هنا ولازم يبقى هنا. هو ايه ده اصلا؟ إدارة للرعاية من الأمراض المزمنة، يعني الناس اللي قاعدة جوه مستنية الموت. طيب يعني هندور على مين جوه؟ انا عارفه هندور على مين. مساء الخير. مساء النور. سليمان سامي اوضه كام من فضلك؟ لحظات اتاكد لحضرتك من رقم الغرفه. غرفه 307 وهو لسه مبلغ ان هو مستني زياره. سليمان الوحيد من شله اتينا هو اللي وصل لي، مش انا اللي وصلت له. واحد اسمه سليمان سامي سولي. تعرفيه الراجل ده؟ أنا سمعت إنك بتدوري عليا. اتفضلوا. حضرتك عايز حاجة تانية يا أستاذ؟ شكرا. استأذنك بس تسيبيني لوحدي مع صحابي اللي بقالي كتير ما شفتهمش. هي دي بقى الاوضه اللي كنت بتكلمني منها وعامل نفسك في الصين؟ هشام عارف قد إيه كنت أحب أعيش في الصين. تقدمهم الرهيب وتطورهم والنظام الصارم عندهم خلاهم أقوى دولة في العالم. كان نفسي أعيش هناك بس جسمي ما ساعدنيش. أنا من سنة ونص جالي جيان باري سيندروم، مرض بيهاجم الأعصاب والعضلات وجهاز التنفس، يعني بيخلص عليكي واحدة واحدة. بيقولوا عليه مرض العباقرة، أو على الأقل أبقى خدت حاجة من العبقرية في حياتي. ليه كده يا سولي؟ عملت كل ده ليه؟ انت بالذات يا اتش مفروض تكون آخر واحد تسأل السؤال ده. دي لعبتنا يا مان، دي فكرتنا الأصلية سوا، الفكرة اللي محمود دفع حياته تمن ليها. بس محمود كانت فكرته انه يقيم المشاريع بعيدا عن ظلم البني ادمين. انت اللي قلت اهو، ظلم البني ادمين، يعني المشكلة في البني ادمين. وعلشان المشكله في البني ادمين تقوم انت تعمل برنامج عشان تخلص من البني ادمين.
خدتيش بالك يا نادين إن عدد البشر عمال يزيد يوم عن يوم؟ مسألتيش نفسك كل الناس دي هتشتغل ازاي؟ هتاكل منين؟ ولو افترضنا ان احنا لقينا طريقة نقلل بيها عدد البشر، ساعتها بقى هنختار ازاي مين يعيش ومين يموت. وبأمارة ايه تختار انت مين اللي يعيش ومين اللي يموت؟ ايمان السعداوي فاهمين ممكن تكون اخترتها ليه، لكن ايه ذنب العيال اللي انتحرت دي؟ مش انا اللي اخترتهم. مش انت، أتينا صح؟ هو ايه؟ مش انت اللي مشغل اتينا برضه؟ مش انت اللي وراها؟ الذكاء الاصطناعي يا أستاذ يوسف بيبقى عامل زي الطفل الصغير اللي بتاخده من ايده عشان تخليه ياخد كام خطوة، لكن بعد كده بيكبر ويتعلم يمشي ازاي، وساعتها مش بيبقى ليك أي تحكم فيه، ما بتعرفش تسيطر عليه ولا تعرف حتى هو بيفكر ازاي.